أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا سند يا صمد. يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب. يا الله يا رحمن يا مهلك يا منتقم. يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن. يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي. يا الله يا رحمن يا وافي يا معافي. يا الله يا رحمن يا منعم يا مفضل. يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن. يا الله يا رحمن يا نفاح يا مرتاح. يا الله يا رحمن يا محسن يا مجمل. يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر. رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا سند يا صمد. يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب. يا الله يا رحمن يا مهلك يا منتقم. يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن. يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي. يا الله يا رحمن يا وافي يا معافي. يا الله يا رحمن يا منعم يا مفضل. يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن. يا الله يا رحمن يا نفاح يا مرتاح. يا الله يا رحمن يا محسن يا مجمل. يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر. رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا سند يا صمد يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا مهلك يا منتقم يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا الله يا رحمن يا وافي يا معافي يا الله يا رحمن يا منعم يا مفضل يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا محسن يا مجمل يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا سند يا صمد يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا مهلك يا منتقم يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا الله يا رحمن يا وافي يا معافي يا الله يا رحمن يا منعم يا مفضل يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا محسن
مجمل يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا سند يا صمد يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا مهلك يا منتقم يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا الله يا رحمن يا وافي يا معافي يا الله يا رحمن يا منعم يا مفضل يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا محسن يا مجمل يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا سند يا صمد يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا مهلك يا منتقم يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن
يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا الله يا رحمن يا وافي يا معافي يا الله يا رحمن يا منعم يا مفضل يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا محسن يا مجمل يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا سند يا صمد يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا مهلك يا منتقم يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا الله يا رحمن يا وافي يا معافي يا الله يا رحمن يا منعم يا مفضل يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا محسن يا مجمل يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت
وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير.